Hi، أنا سابين، إلي سنة مجوزة. أول نهار من عرسنا عملنا deal أنا وياه، هو بيطبخ وأنا بجلي. بس عبالي اليوم أنا أجرب الطبخ، رح أعمل له Chinese. بلش التحدي. هو بحب يخنة السبانخ، فعملت له إياها مرة، وقد ما حبها طلب مني ارجع اعملها قدام امه. الصراحة كنت عم طلعني هم ما تطلع طيبة، بتطلع الخبرية براس الماما انه الماما مش معلمتني طبخ. بتعرفوا شو، انا معوده انه نحن بنستعمل ملعقة الخشب، بس الحلو فيها هيدي التفال انه فينا نستعمل فيها حديد، ما بتتجروح، اقوى. هلا اليوم بدنا نفكس ال deal، انا طبخت وهو يجلي، بيضل ينكت علي اني بطيئه، كيف اذا بيجي وما بتكون خالصة الطبخة؟ اطيب Chinese food رح ياكلها بحياته بدون soya sauce. بعتقد فينا نستعمل عليها لحمه، يعني فينا نحط ملح. ان شاء الله ما يلاحظ انه في طعمه غريبة. هلا اجى وقت الزينة، انا بقول كثير رح يحبوا. بدكم تعرفوا شو ردة فعله بس يجي؟ احضروها على انستغرام.